الطبيعة في ناس كتير بينظروا لها من الناحية الجمالية، وفي ناس بينظروا لها من ناحية العطاء والخيرات والبركات اللي موجودة فيها. فهي من حيث المبدأ بيتخيل أنه وجدت من شأن الإنسان والمجتمعات البشرية حتى تنعم بخيراتها وتعيش بشكل راقي ومحترم. والقانون الطبيعي والنظام الطبيعي يعني هو لغة مفروض الإنسان يفهم يفسرها ويعرف كيف نظام الطبيعة وكيف سنة الطبيعة، ويجرب يوظف هالقدرات النظام بحد ذاته إلى مصلحته وإلى خيره من دون الإضرار في قانون الطبيعة. فاليوم مثلا أشجار تنمى في محل ما بتجي البذرة بدها تنبت وتعمل شجرة، فالإنسان بإمكانه إنه يزرع الشجرة في المكان المناسب ويخضعها لبرنامج حياته ويستفيد منها. أما إذا كان بدها تنبت بشكل عشوائي ممكن تضر أكثر ما تنفعه. بعدين في نواحي جمالية بإمكانه يرتب وينظم ويستفيد من نظام الطبيعة. نظام الطبيعة ثابت من تكوين الأرض والطبيعة، خاضعة على نفس الشروط والنظام، بس الإنسان هو لازم يعرف مصلحته من خلال التجارب وتراكم المعرفة والعلم المتوارث، إنه يستفيد قدر الإمكان ويخدم نفسه، بس مش على حساب خدمة الآخرين وخدمة. فنحن عندنا منظر جمالي كتير، ممكن أزهار هي تطلع بالبرية حطيناها أمام البيت وبمحل تتمتع برؤيته. في كمان أشجار بتحسن معاملتك لها، كمان بتعوض عليك وبتعطيك خيرات. وفي نظريات بتقولك إنه الإنسان قادر يأمن كل حاجات حياته من الطبيعة، من الطبيعة الحية، يعني بدون ما يصنع، بدون ما يحول، بدون ما يعدل، لأنه الطبيعة غنية. فالإنسان اللي بيتفهم نظام الطبيعة هو اللي بيستفيد أكتر وما بيجرب لا يخرب فيها ولا يعدل فيها، لأنه كل مخلوق في هالأرض له غذائه وله حياته المحددة. المهم إنه ما نتجاوز نحن حدودنا ونبقى نستفيد من الطبيعة كما قررت الطبيعة، مش نحن نفرض أشياء عليها.